اليوم حنعمل سلطة الفواكه. طبعا الفواكه اختيارية، بنقطعها لمربعات صغيرة. وبالبداية عندي 4 حبات من الفريز، عندي حبة من التفاح الأحمر وحبتين من الكيوي وحبة من المانجو، 3 حبات من التفاح الصيني، و4 شرائح من الأناناس. لل dressing عنا عصير برتقال وليمون، وبنضيف عليه شراب القيقب. وما تنسوا تشتركوا بالقناة وتعملوا اشتراك وتشاركوا الفيديوهات. وهلأ منضيف الصوص على الفواكه. بنخلط الفواكه مع بعضها، نخلطهم منيح. وهون أنا عندي ضفت زبادي بنكهة الفريز، فيكن تستبدلوها بأي نوع أو الكريمة. بنضيف آخر شي حبة موز. ومنضيف كمية حسب الرغبة من القشطة العربية، كيف ما بدكم بتزينوها. بعدين بنحط شراب القيقب، فيكن تستبدلوه بالعسل. وللتزيين رشة من الزبيب الأبيض ورشة من الفستق الحلبي. وآخر شي رشة من اللوز الأبيض. وهيك بنكون عملنا أطيب وأشهى سلطة فواكه، فيكن تقدموها بجميع المناسبات. وإذا عجبكم الفيديو ما تنسونا بال like والاشتراك، دعمكن كتير بهمنا.